فهيك شو؟ حظ عاطل جدا. ايه انا شو عملت؟ انت قل لي مين لعبت؟ هي كان بعد لعبت، رح لك هني. قول. لعبت برشلونة. برشلونة اكيد. لعبت المدريد. مدريد. لعبت PSG واليوفي طبعا. Blow job. لا لا Blow job عادي. بس ما فيني اقول لك الا هيك. بس شو بك؟ ليش شوف شو عم بقول شيء غلط؟ ليه عم تقول هيك؟ عم اقول لك blow job يعني شيء منيح عملت. Good job. Good job، good job. ليش شو قلت انا؟ شو قلت؟ قلت blow job. شو معناتها؟ ما فيني اشرحها. ايه خلص خلص فهمت فهمت كفي. ايه بس اللي طرقني انا بالموضوع انه كانت اخر 10 دولار يا عباس، لو ما تعادل ال PSG، لو ما تعادل كنت صبت الورقة يعني راح، لانه تعادل انا مش حاطه لانه or draw، لعبانه ربح بس. راحت الورقة. راحت الورقة يا عباس. Hard fuck كرم. ايه شو ولا خلص صحتك بالدنيا. Hard شو لحظة، شو عم تقول؟ لك hard fuck يعني معناته بس بقى عيب. شو بك انت اليوم؟ ما بني شيء، عم اقول لك انه يعني حاسس بشيء؟ لك ماني حاسس بشيء، عم انه يعني مرة ثانية بتربح، هذه ما بيقولوها بال football وبالرياضه. Hard luck؟ Hard luck، hard luck، hard luck، hard luck. خلص ما اتفقنا عالدور. انا اذا ما بحضر كل يومين فيلمين لثلاث افلام ما بيهنالي عين. فيلمين؟ فيلمين. طيب ايه؟ خلص عم نقولها. انت شو فلت هلا؟ شو هالطوشه على الافلام فلت؟ عدول شوف لي في فيلم هذا اسمه I live in Damascus. Damascus؟ Damascus؟ Damascus ايه. Damascus. شو؟ Damascus. لا ما حزرت، انت بتقول دمشق ولا دمسك؟ دمشق. دمشق Damascus. خلصنا بقى، شو بغشك انا بالعادة؟ ايه. ما عم لاقي هذا. ما هلا بنشوف غيره. على كل انت هيك شو عندك شيء؟ بدك بدك انصحك انا؟ اعطينا هات لنشوف يلا. هذا حلو كثير، لحظة. هاتوا. لك ملا فيلم. ما بحبه هذا ارنب. عفوا؟ ارنب شارزنزجر ما بحبه. يا شو اسمه؟ بقول لك شو اسمه، شو مستحي؟ اسمه ارنب شارزنجر، هيدي الثاني ما بعرفها. شوارزنجر. طيب غلطنا هذيك. اسمه ارنب؟ له شو اسمه الاولاني؟ ارنولد. وشو قلت انا؟ ارنب. معلش عاطي ما بينحكى معك يا دمدوزيل. نعم. مادوزيل. مادوزيل؟ مندوزيل. مندوزيل. ما خصك فيا يا demoiselle. Demoiselle. اهلا اهلا، sorry. Demoiselle. Demoiselle. الله معك. Demoiselle. Demoiselle. بس عصب لانه عم بقول له انه احضر هذا. حط لي هذا، حط لي ارنب لحاله هلا. ارنب. عندك شيء فيلم لبريجيت بادارو؟ شو شبه شو مجذوبين مبين؟ مين بدارو؟ بدارو بلبنان يعني؟ ما سامع؟ بلبنان والله. لا بريجيت بدارو. هي هيدي ما عندها، عندها بريجيت شياح. شو عم تمسخروا؟ ليش حكينا شيء غلط؟ بريجيت باردو. بريجيت باردو. باردو مش بدارو. كده باردو يا قمر. عم نكت. عندك اياه ولا ما عندك اياه؟ حسب اي فيلم. في واحد اسمه شو اسمه؟ نسيت اسمه. عدول؟ ايه. نصحنا بشيء له. هون لا. في اذا بدك غير وثقه كمان في تحت، بدك تنقي بيناتهم. طب هذا حاضره؟ شو هذا؟ I Accuse. كثير حلو الفيلم. لك ايه حاضره؟ حبلي حاضره، حاضره اكيد. عادي. حاضره 100% حاضره. ليه عم تضحك؟ ولا شو صف بدون سمك حاضره؟ بدون سمك حاضره؟ لا حاضره، عم اقول له 100% اكيد حاضره. 100%. ليش شو قلت انا؟ 100%. طيب ماشي، غلطنا بالحرف مرة وانت كمان ضروري يعني هذا. هيدا عرفته؟ هلا ايه خلص عرفته. هلا انا نقيت هيدا. اذا بتريدي ال quality تبعهم كيف هول الافلام؟ ال quality. Quality؟ Quality؟ Quality ايه quality، ما سامعين فيها؟ شو ال quality؟ ال quality عادي، ال quality. ال quality؟ لا مش quality. Quality. ليش انت بتقول نوعية ولا لوعيه؟ كيف؟ شو بتقول، لوعيه ولا نوعية؟ نوعية. نوعية quality. شو هالحكي انتو كمان؟ ما معقول. لا. هيدا حلو، بس اذا بدك في هيدا احلى. انت عن شو كنت عم تسالني في فيلم؟ في هيدا اللي الاشقر هذا العريض، شو اسمه هذا الممثل؟ دولف لاندجرين. شو هذا؟ شو هذا؟ عم بدي سنة لاقولها. دولف لاندجرين. اللي هو اللي عم تقوله. شو بده؟ شو بده؟ هيدا في له فيلم بيبقى صايبه فاريز. صايبه شو؟ فاريز. فاريز؟ فاريز؟ لك فاريز ميكروبي، هذا الفيلم اللي بينصاب فيه. فيروس. شو هو؟ فيروس. شو قلت أنا؟ فاريز؟ فاريز؟ فاريز اللي هي هي ما في يجي معك لمحل الواحد أنت. والله كل كلمة مسمة، بطلنا نشتري. بطل نشتري. ايه خلص خلصنا، خلص روح هي الله معك. رح فل انا زايد ومزال، بس مضطر امشي، انا حق علي بيجي بيجي معه. لا لا يساعدك عليه. خلي حاسبك بهاي هو. ايه انا بحاسبها فيها، روح. بدك مني شيء؟ لا ما بدي منك شيء. في شيء ناس تقول لي اياه؟ ايه شو هو؟ ايه بلا بس اقول لك انا شفتك فوق وشفتك تحت. ايه مزبوط، معك حق عادي. I saw you جاكسس. يلا روح طلع. في فيلم عندك اياه. عبدول، اوه حبيبي تاخرت عليك، sorry. تاخرت علي؟ sorry عادي. والله منيح اللي جيت. صحيح؟ عجقه والله كثير عجقه. لا انا امبارح مين ناطر؟ كانت الساعة 7. ليش في موعد بيني وبينها؟ شو بيك مع اساس تجي لعندي نحضر football سوا؟ شو عم تحكي؟ شو بي شو شو خالص شو بيك؟ شو صاير معك؟ عم يصير معي يا عادل trou de mémoire. شو عم يصير معك؟ عم بحكي جد. لحظة، شو قلت؟ عم يصير معي trou de mémoire. trou de mémoire؟ لك ايه؟ هاي بيقولوا لها trou de mémoire. لا عادل انا كثير trop de mémoire، قد ما بدك. trop de mémoire. وحياتك عدو. خير. ومخربط مليون شغله براسي. طيب ليه، شو في؟ طيب ما عم بيصير معك trou de mémoire يعني؟ عندي اكزيما عادل. شو عندك؟ اكزيما. عم تحكي جد؟ وانا بس يكون عندي اكزيما. لا يا عباس، شفت حكيم؟ شو هذا؟ شو بدي بالحكيم؟ حكاك وما حكاك؟ انت ما فايت على مدارس عادي؟ منك متعلم؟ كيف؟ لا عندي فحص، عندي امتحان. Exam. إيه شو قلت انا؟ اكزاما. ما تواخذني، ماشي الحال. شوف ايه. وبس يكون عندي فحص ايه؟ ما بعرف بخاف. شو بصير؟ بيطلع معي الادرينالين قد ما بدك. ادرينالين. ادرينالين مش ادرينالين. ما تواخذني ما تواخذني، هي اتركني موتر عادل وحياة الله. خير. وهديك تركناها. منين بدها تجيني انا القصص كلها فوق بعضها؟ هبه؟ هبه خلصت. خلص بعتها؟ بعتها خلصت. ليه؟ حدا بيتعاطى مع كلسون عادي؟ ما فيك تتعاطى. وقف وقف وقف. وقفنا. واقف. كلسون؟ ما فيك تطلع فيها عالدول. شو كيف يعني؟ لك شفاف وخدود كله كلسون بكلسون. سيليكون؟ سيليكون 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 سيليكون، هاي هي سيليكون عباس. هاي هي هاي هي كلسون؟ بعدين نمرودي عالدول، ها؟ قد ما بدك نمرودي. ليه؟ شو سبب الخلاف؟ شو سببه؟ بعثت لها nice piece. واقف واقف واقف. هلا كل كلمة بدنا نوقف عليها. واقف واقف. تفضل وقفنا. شو بعثت لها؟ nice piece. كيف تبعت لها nice piece للبنت؟ اللي بدي ابعث لها، طيب حاطه صوره، بعثت لنا انه صوره حلوة. nice pic. هجيها لشوف كيف بتهجيها. nice pic؟ ايه. P I C. P I C piece. Pic. Pic piece هي اللي هي. Pic مش piece. طيب انا عادي بقولها مثل ما بلفظها منيح. المهم بعثت لها nice pic. ما ردت. ايه. قلت لها okay. عمرك جعل عمرك ما تردي. Wish you all the best. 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 Best انا قصدها خلي الحشرات تاكلها اكل منيح. ايه best. العمى بقلب عمي. اتركني، وين بدي لحق من هون او من هون او من هون؟ ماشي. هلا جايين على البيت بدهم يركبوا لنا الوج. نعم. فوق همي لا هم. لا، وحده وحده ولو خيي. تفضل عادي، تفضل تفضل. ماشي رح طول بالي قد ما في. بعدك بديكور بيتك. بالديكور. الالوج، شو الالوج؟ الالوج هذا اللي بضوي، شو اسمه؟ هيدا اللي هيك الطويل. صح. الوجين. ايه انا بدي اركب الوج واحد، ما بدي اركب اثنين. منيح هيك؟ الوج؟ عجبتك هيك؟ وشو بدي اركب كمان؟ شو؟ Aspiratrice. حالة. وحياتك. هذا بيقولوا له aspirateur عباس، شفاط. لا هيدي aspiratrice شفاطة. كبيرة. منين بتجيبه؟ خلاص. بس منيح منيح، هلا تغير غير mood ك. ايه تمام. مسلطن؟ اوه الله واحلى. ماشي. طلبنا واحد كاسبر مع بسكوتة. كاسبر؟ ايه شو اسمه هذا الاصفر اللي عليه؟ كاسترد. ايه شو قلت انا؟ كاسبر مع بسكوتة. اوف سلطنت سلطنت، اتركوني. اي ساعة جايين يركبوا لك القلوج؟ اوه هلا بالليل عشية، خليني اروح امشي. هلا بدك تمشي؟ يلا برغي كل مواعيدي مواعيد. تا تا تا. شو بك ما في غني الواحد؟ شو غنيت؟ برغي كل مواعيدي. بالعربي عم بتغلط؟ برغي كل مواعيدي، شو بقول هي غني لها ملحم بركات ما سامع فيها؟ بقول بلغي، بلغي كل مواعيدي، مش برغي. بلغي؟ بلغي. شو عم تحكي؟ لك ايه؟ العمى الي 20 سنة بغنيها ما حدا صلح لي اياها. لا. وعم بعمل فيها حفلات برغي كل مواعيدي. برغي؟ برغي، اللي هي بلغي كل مواعيدي مواعيدي ترى ترى وقت اللي انت بتريدي بتريدي. عادي؟ ايه يا عبس؟ I saw you جاكسس. والله بدي انا اتفرجك، تعال. Only know you've been high when you're feeling low. شو عبس؟ شو عبس؟ منيح اللي حكيت. انا واقع ب100 مصيبة وانت مقضى لي اياها، يا Angry Bird يا Handy Crush يا Twitter. واي فاي؟ وحده من هول. الثلاثة ما صبتهم. لا صبتهم، انت معلقان فيهم. اول شيء Angry Bird. ايه شو قلت انا؟ بعدين مش Handy Crush، قلت Hungry Bird. لا Handy Crush، ما انت بتلعبها بالايه؟ لا اسمها Candy Crush. طيب اللي هي طيب بعدين ما اسمه تويكر. شو اسمه هذا؟ تويتر. طيب اللي هو هلا انا بالي بهاي القصص. شو في؟ شو في؟ تعال شوف. بعدك How's everything. نعم نعم. How's everything يعني كيف كل شيء؟ منيح منيح منيح. إيه؟ How's everything good. شو في؟ شو في؟ مع بعضنا علقانين يعني. بعدك علقان انت ومرتك؟ لك ايه، وقاعد بالاوتيل. بعدك بالاوتيل؟ صار لي 4 ايام قاعد هونيك. اليوم للحقيقة فكرت اعمل sketch out وقلت حط عقلك براسك يا صبي. وقفنا. شو في؟ كل كلمة بدنا نوقف عندها؟ شو بدك تعمل؟ سكتش. شو sketch out؟ ال sketch out لما بيظهروا من الاوتيل شو بيعملوا؟ Check out. Check out، check out. شو قلت انا ليش؟ سكتش. اللي هي ما تواخذنا. ايه. قلت حط عقلك براسك وروح، بس خلص ما بدي اعلمها كيف تسمع الكلمة وبس. بتعلمها كيف تسمع الكلمة، تارك البيت وقاعد بالاوتيل. شو بدي اعمل؟ شو بدي اعمل؟ مبسوط هونيك بالاوتيل؟ ماني مبسوط، ما ماني مبسوط، مع انه اوتيل five size هو. Five شو؟ Five size، شو اسمه؟ Five stars. 5 نجوم، شو اسمه؟ Five stars، five stars. Five stars. مزبوط. ما راسي منه معي عادي بشرف. طبيعي قاعد بالاوتيل وبلا مرتك يعني. بحطوا لك انه هن يابا 5 نجوم على الفاضي. هذيك اليوم شو بدك يصير معي؟ شو؟ قاعد انا بالاوضه، طلبنا هذا شو اسمه ال exception، شو اسمه هذا؟ ال exception، ال exception تحت. Reception. استعلامات. Reception. اللي هو قلنا له بعث لنا حدا معلم، بعث لنا حدا يصلح لنا الدوش لانه منزوع. بلا حمام قاعد؟ شو خص الحمام؟ انا قلت حمام؟ انت قلت دوش. الدوش تبع هذا شو اسمه، تبع ال satellite، شو اسمه هذا؟ Satellite. Satellite. الدوش. دش. دش، الدش. ايه ال satellite. بتفقس فيه ما بيطلع معك شيء جوا. ليه؟ شو بدي اعمل؟ خربان كله. ايه. شو بعثوا لي معلم؟ مين؟ Concert. وانا شو اللي كيف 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 واقف واقف؟ شو بعثوا لك؟ بعتنا اللي بيصلح الدوش، الديش. ديش. ايه، اجى هذا تبع ال concert، شو اسمه؟ Concert؟ Concert هذا اللي بيشتغل تحت، شو اسمه تبع؟ Concierge. Concierge، concierge. ال concierge طلع يزبط لك الديش؟ ايه. ايه. قال لي انا هون هذا اللي بيشتغل تحت. ايه. قلت له عندك شغلتين معلم. ايه. ال mini bra مسكر. لابس صدريه ولا؟ انا لابس صدريه؟ انت ايه؟ انه عم تنكت، انت لابس، مين عم يحكي بهالقصص؟ انت عم تقول يفتح لك ال bra؟ ال mini bra، ال mini bra هذا اللي بحطوا فيه اكل وشرب، شو اسمه هذا؟ براد، شو اسمه؟ Mini bar. وشو قلت انا؟ Mini bra. Mini، طيب bra، bra، bar، هي زي بار. قلبنا الكلمة، ماشي الحال حرف، هيك اجى هون اجى هون. إيه، ما شو تواخذنا. مقفلينه يعني؟ مقفلينه. مع انه اوتيل مرتب. اوتيل مرتب، وال imperial design تبعه كثير بياخذ العقل. Imperial؟ بتحس حالك قاعد باوروبا. شو imperial؟ ال imperial design يعني هذا التصميم اللي ال interior design. Interior، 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 interior قلتها كمان. برافو عليك عبدو. إيه. قلنا له فرد مرة جيب لنا ال housekeeping معك. وقف. وقفنا عديل. ليه بتنقهر مني؟ وقفت، شو بدك هلا؟ House شو؟ House، house keeping. Keeping. ايه. Thanks yous very touch. هاي هي عادي. ولا وحده ظابطة. ليه ولا وحده ظابطة؟ Thanks yous very touch. Very touch، very كثير يعني. شو شو Very much، very much. هلا تركني لحقني على الحرف، ما بيت عمد عيونك على الدور. شو؟ ما انت ما عم تلاحظ صاير كمان. ليه شو في؟ ما عم تلاحظ. فرجيني، فرجيني. ما بدي فرجيك، غمض. فرجيني، فرجيني. غمض لافتح لك اياها. بشرفك. تا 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 تا. ايوه. بتحبوا للشاهين؟ طبعا. الله. يلبق لك يا حبيبي. شو ساعة جديدة كذا وتقسيم. هيدا الكوتكس الاصلي. واقف واقف. شو بدي وقف؟ على شو بدي وقف؟ شو في؟ شو هاي؟ ليه ضربوا ضينيهم هن من هون؟ تا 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 تا. شو هاي؟ كوتكس اصلي. حاج يو. لك شو اشبك؟ هاي شو في؟ شو كوتكس؟ ليه ماركتها هاي شو اسمها؟ رولكس. شو قلت انا؟ كوتكس. طيب غلطنا بحرف، ما تواخذنا، ماشي الحال، هي بسيطة. جبت اسم الشركة بالحضيض. لا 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 لا، هي هي هذه احلى نوع هذا. حلو. بدك تاكل ولا بدك تاكل؟ انا طلبت. انا نسيت، شو بدك تاكل؟ انا طلبت. شو طلبت؟ طلبت I saw you جاكسس. هي انا باخذ مثلك. مثلي؟ ايه. عملنا اياهم اثنين I saw you جاكسس. ايوه. عبدول، شايف؟ حلوين. شايف من تقسيم؟ هلا ما تبهدلنا قدامه للزلمه. انا بدي بهدلك؟ يعني نحكي لنا كلمتين تنطنا نشتري الشقة هلا. كيفك خوجة منير؟ ايه مرحبا. استاذ منير sorry بس كان عندي فاكس ضروري عندي. ولا يهمك. استاذ عباس اللي خبرتك عنه. ايه. هو اللي بده يسالك عن تفاصيل الشقة. يلا ان شاء الله، ان شاء الله تكون من نصيبك. استاذ منير. اهلا وسهلا فيك. طيب معلش، فينا نستفسر شوي عن ال sophistication؟ كيف يعني؟ كيف يعني؟ هي كيف يعني وكيف يعني؟ المفروض يكون فيها sophistication بالمرة، بالعكس نحن عاملين كل التسهيلات. لا sophistication عادل يعني المواصفات يعني. specification. specification. specification قول مواصفات. مواصفات. طيب ما تبلش تطلع فيه يمين وشمال، عم بحكي. تكرم علي. هي هاي المواصفات يعني. هلا خلينا نبلش من تحت. شو بتحب تعرف؟ generation فيه لازم يكون. كيف يعني؟ اهم شيء generation. شو كيف يعني؟ كيف يعني يعني المولد؟ المولد generator. generator. شو قلت انا؟ generation. المولد مولد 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 هذا موجود طبعا، هذه شغله اساسية، ما في مجال يعني. بعتقد هيك مواصفات. انتربول هذا اهم شيء. كيف يعني هذا؟ كيف يعني يا سامي؟ هول تفاصيل دقيقة عادي. انتربول خاص الانتربول، حدا جاي لعندك بدق لك من تحت. انترفون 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 انترفون، صح طبعا موجود الانترفون، اكيد في انترفون، هذا موجود. طيب هلا انا ال views عجبني. كيف؟ شو قصتك؟ عفوا ما تواخذنا، ال views عادل، شو اسمه ال views؟ منظر، مناظر، مناظر، هي اسمها view، منظر، views مناظر. شو بدك؟ ايه حبه حبه طلي حلوة حلوة، ايه حلوة، والشقه very beautiful، حلوة كثير. very very شو؟ حلوة beautiful، شو اسمها؟ beautiful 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 beautiful، لانه beautiful. جوعان هو، لانه جوعان هلا عم يفكر بال ما تسلم الله يخليك. هيدي beautiful كثير لانه غير بنايات beautiful قلب. عم بحكي. احنا طيب الابواب، الابواب بدي الخشب mono يكون. شو يعني؟ شو يعني؟ mono، شو اسمها؟ يعني حافظها هيك على الوزن، لحظة. كيف يعني؟ خشب mono no، شو اسمه هاي؟ موغونو؟ موغونو موغونو موغونو. شلت الجو، شلنا الجو، معلش ما تواخذني عادل، هيدي معك حق، كل الحق فيها. هلا هون نعم. بالمواصفات اللي حاطينها في اشياء كثير كثير حلوة، يعني مثلا فوق plafond. كيف يعني؟ كيف يعني؟ لك فوق plafond له عادل، ما فايت على بيوت، ما شاري بيوت، ما بتعرف شو فوق plafond، هذا اللي بيحطوه هيك السقف. فوق plafond؟ فوق plafond، فوق plafond، فوق plafond، okay، قال لها فوق plafond، شو هالمشكلة هلا؟ ما بيركب فوق هو، ما تواخذنا. ايه لا كله مزبط على ذوقك، عن جد ما في بيديه؟ نعم؟ ليه عم تنط هالنطة مثل كأنه قلنا شيء غلط؟ بيديه بيديه. كيف يعني؟ بالحمام في بيديه؟ إيه؟ اهم شيء البيديه بالحمام. بيديه بالحمام؟ إيه شو لكان؟ شو شو كيف؟ شو بدك البيديه؟ بيديه ما بيفوت الواحد، شو بدنا نقول لك اياها هيك هلا بالعالم ما تفوت الواحد بيقعد على البيديه. شو قلب بشهوتك ولا؟ لا شو قلب بشهوتك؟ بيديه عادي، بيديه محل ما بيديه؟ شو اسمها؟ بيديه. بيديه. بيديه، ليش شو الفرق بين البيديه والبيديه؟ فرق كثير كبير. شو الفرق؟ البيديه بتقعد عليها. ايه. والبيديه بيقعد عليك. قوية حدود. بس نجيبه اللي خلص. بكره بخبره هيك. سؤال صغير. تفضل. هي هيدي الشقة لإلك يعني بدها تكون بالنهاية أو لحدا ثاني؟ لا هيدي صراحة ابن عمي بده يشتريها، بس أنا جاي مين ابن عمك؟ ابن عمي نبيل، بتعرفه هذا؟ نبيل؟ لا نبيل عم تخيل بأمريكا هو. إيه نبيل بأمريكا؟ شو لك؟ شو بيشتغل هونيك؟ بالكبتاجون. إيه؟ شو قصته؟ شغال بالكبتاجون قد ما بدك، يا الله. بده يجي ياخذ هون؟ ايه بده ياخذ هون، شو ممنوع اذا شغل واحد بيشتغل بالكبتاجون ياخذ هون؟ عباس عباس شو في؟ هو بيطبخ يعني ولا كيف؟ شو بيطبخ عادي؟ بيشتغل بالإدارة، بيدير العملية كلها، هو ملك الكبتاجون. نبيل تاجر مخدرات؟ شو خص تاجر مخدرات؟ عم لك بيشتغل بالكبتاجون بوزارة الدفاع. بنتاجون. بنتاجون. شو قلت أنا ليه؟ كبتاجون يا وليه علينا؟ وليه علينا؟ بس فر الزلمة خواجه مريب. شو كبتاجون يجي عنا على البناية؟ لا معلم، في كثير اشياء حلوة هون، مثلا هيك تاكل عادي. حلوة حلوة حلوة. اوه حلوة. شايف ما احلاه هذا؟ يا لطيف يا لطيف. معلم سؤال بس، اهم شيء عندي ال alligator. ايوه. شو يعني؟ شو يعني؟ alligator يبلعك ونخلص منك. سمع على ليه alligator يبلعنا؟ عم بحكي عن المصعد، الاسانسير. elevator. elevator تمساح يعني؟ لا لا alligator تمساح يا alligator elevator. انا ما راكبه على راسي، غلطت بحرف. ماشي الحال، مرق لنا اياه كذا حرف. انت بتنقهر مني عادل، على طول بتنقهر مني. بس تشوفني طالع طلعتي بالانجليزي بتكسر لي مقاديفي، قاعد عم بحكي انا وياه للزلمه. للوقت موزمبيق. كيف يعني؟ لك شو قصتكم عم تنطوا علينا هيك مثل كانه عم نحكي شيء غلط؟ نوع البلاط عادل فكر فيها، موزمبيق لازم يكون. موزايك؟ هذا اللي منقش شو ها؟ موزايك؟ موزايك موسيقى. شو بدك تقول له؟ شو بدك تقول لي؟ لا تقول لي ولا اقول لك. انت بالحق عليك عادل، الحق على اللي بيجيبك معه لهون. لك منيح اللي جاي معك انا الزلمة. خي ما تيجي معي تكني، انت كمان تاجر بنا، انت ما خصك شيء بالبنا كمان، كل المواصفات اللي عم نقول لك اياهم ما عم تعرفون شيء، اثنيناتكم عم تقولوا غلط. انت وياه هاي سولو جاكسس. لا كثير هالقد. منيحة. عيب عليك يا عباس. عيب علي؟ شو بدك هلا؟ شو يعني؟ هاي سولو جاكسس الله وحده بيعلم شو معناتها. وظفك؟